انت سمين وتريد تضعف؟ اليوم نقدم لكم منتجنا الممتاز، الحبة المعجزة، المنحف الخارق، منتج كابتن سعدون، شاي اخضر، قهوة خضراء، زهرة الديوانية، اسود بوي اسود. هواية شفتوا اعلانات من هذا النوع، اللي جايب المشهورة الفلانية واللي مسمي الصفحة باسم صيدلية والى اخره، والشعب مقسوم بينهم، السمين ويريد يضعف من صدق، واللي بس يباوع، واللي يستغرب ويضحك وغيرهم. السمنة حالة منتشرة بالعالم كله بسبب نمط الحياة وكمية ونوعية الأكل، وهي سبب لهواي أمراض. ولأن الناس تريد تخلص من هاي السمنة، هواية منهم يتم استغلالهم بهذا الموضوع بمنتجات ما تعرف شنو هي ولا شنو مصدرها ولا مكوناتها حتى. يطلع لك المشهور من ذوله ويبدي يحلف ويقول لك ارقام خزعبليه، والله انا نزلت، والله هو نزل، والله ذاك نزل، انزلك 5 كيلو بشهر، انزلك 10 كيلو بشهر، ومرات تطب عندهم ويقول لك 5 كيلو بالاسبوع، وهذا كارت الضمان، وهو ما يهمه لا وزنك ولا صحتك، يهمه فلوسك. ولان كل كلامهم كذب وكلاوات وخطر على صحتكم، انتبهوا من هاي الاعلانات.